كذاب كذب الإبل. المثل ده بنقوله لما يكون الشخص اللي قدامنا بيحور علينا وبيكذب. بيرجع قصة المثل ديت لأيام البدو لما كانوا بياخدوا الجمال بتاعتهم وبيتجولوا في الصحراء. ساعتها الجمال كانت بتقعد تحرك بقها يمين وشمال، فالرعاة بتاعهم كانوا بيستغربوا ازاي بياكلوا حاجة ومفيش اصلا اي حاجة حواليهم في الصحراء تتاكل. بعد كده اكتشفوا ان الجمال كده بتلعب شفايفها ومش بتاكل حاجة، ومن ساعتها ظهر مثل كذب الإبل.